السلام عليكم، ازيكم؟ كل عام وانتم بخير. ان شاء الله هعرض معاكم شويه ترابيزات كده عملتهم لناس طلبتها مني بالشكل اللي قدامكم ده. ترابيزات قابله للطي. طبعا ما شاء الله النتيجه تحفه جدا زي ما شايفين. الترابيزه دي لو ما شفتهاش قبل كده على الصفحه بتاعتنا، فالترابيزه دي بتتميز بشويه مميزات جميله جدا، زي انك تقدر تعليها وتوطيها، وكمان قابله للطي، زائد ان القرصه اللي فوق متحركه بالشكل اللي قدام حضرتك ده. طبعا ما شاء الله النتيجه تحفه جدا، والخمس ترابيزات كلهم يعني شغلهم واحد، ودي كأنها دي بالظبط، ما عدا ترابيزة واحدة ما فيهاش فتحات من فوق، ودي كان طلب العميل بتاعها بالشكل ده. طبعا كل ترابيزة هتدهن بلون طبعا من اختيار العميل، علشان تكون كل حاجة تمام زي ما هي، زي ما صاحبها يطلبها. وفي النهاية ما تنساش تقول لي رأيك في الشغل ده، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وفولو علشان تشوف باقي فيديوهاتنا.